ايوه اسطوحي شمالك بقى شمالك والله انت اللي فيهم يا راح شويه يا حبيبي ايوه كوتش وريه كده مسدس بكلبس حاجات عشان مش مصدقني ده بكلبس ازاي يعني بضربه في اي حاجه يقلبها كلبس اهو شفت حاجه رهيبه شوف دي كمان ايه رايك خد دي كوتش ده كان عنده بطوله بكره طب كوتو دلوقتي وانا هتصرف بس ما حدش يجيب سيره لحد